ناس يا عالم، والله العظيم صدق انقلبت الدنيا، والله صدق انقلبت الدنيا. كل احنا سمعنا وشفنا فتوى سيد علي السيستاني والناقل سيد رشيد. اكتبوا عنه تطلع لكم فتوى السيد علي السيستاني، يقول جايز وحلال المرأة اللي ما يصير عندها أطفال، جايز وحلال يلقحها رجل ثاني حتى تصير عندها خلفة. بشرفكم أنت تقبلها على نفسك؟ مرتك يلقحها رجل ثاني؟ تعرفون انتم بهاي فتوتكم ايش سويتوا؟ هجمتوها للدنيا. المرأة هسه اللي اغلب النسوان احنا عندنا ما يصيرون عندها اطفال، راح تنجبر تروح تلقح نفسها عند رجل ثاني حتى يصير عندها طفل. راح تجبرون النسوان تزني، مع احتراماتي للشريفة، حتى يصيرون عندها اطفال. عالم ديني كبير عظيم من نزلت هاي الفتوى ما عرفت عواقبها. والله العظيم صدق انقلبت الدنيا، والله صدق انقلبت الدنيا.